هو سيدنا النبي؟ الإمام الأعظم سيدنا النبي. الرسول الأكرم سيدنا النبي. مصباح الظلم سيدنا النبي. جميل الشيم سيدنا النبي. شفيع الأمم سيدنا النبي. صاحب الجود والكرم سيدنا النبي. الله عاصمه سيدنا النبي. جبريل خادمه سيدنا النبي. البراق مركبه سيدنا النبي. المعراج سفره سيدنا النبي. سدرة المنتهى مقامه سيدنا النبي. أشرف الخلق سيدنا النبي. حبيب الحق سيدنا النبي. نبي الرحمة سيدنا النبي. البشير النذير سيدنا النبي. السراج المنير سيدنا النبي. كهف الورى سيدنا النبي. صدر العلا سيدنا النبي. نور الهدى سيدنا النبي. سيد الأولياء سيدنا النبي. قائد الأتقياء سيدنا النبي. خاتم الأنبياء سيدنا النبي. حبيب رب الأرض والسماء اللهم صل عليه. سيدنا النبي. البسيط في عظمته سيدنا النبي. السهل في هيبته سيدنا النبي. لا تراه إلا وتحبه سيدنا النبي. لا تخالطه إلا وترتاح إليه سيدنا النبي. جنته القرآن سيدنا النبي. قبلته الكعبة سيدنا النبي. دينه الحنيفية سيدنا النبي. منهجه الوسط سيدنا النبي. دعوته التوحيد سيدنا النبي. سيد المرسلين سيدنا النبي. حبيب رب العالمين سيدنا النبي. سيد الثقلين سيدنا النبي. نبي الحرمين سيدنا النبي. جد الحسن والحسين سيدنا النبي. أشرف العرب والعجم سيدنا النبي. إمام مكة والمدينة والحرم سيدنا النبي. سبح الحصى في كفه تسبيحا سيدنا النبي. أنطق الله له السبع والضبع والحجر وتكلم لسانا فصيحا سيدنا النبي. هو خير خلق الله على الإطلاق سيدنا النبي. مظهر كل نور وإشراق هو حبيب الله ولا فخر أول شافع ومشفع يوم القيامة ولا فخر سيدنا النبي. أول من يحرك حلق الجنة يوم القيامة ولا فخر سيدنا النبي. حامل لواء الحمد يوم القيامة ولا فخر سيدنا النبي. أول من ينشق عنه القبر يوم القيامة ولا فخر سيدنا النبي. أول من يرد أرض المحشر يوم القيامة ولا فخر سيدنا النبي. أول من يرد الصراط ولا فخر سيدنا النبي. أول من يدخل الجنة ولا فخر سيدنا النبي. يسقين بيديه الشريفتين ولا فخر سيدنا النبي. حامل لواء الحمد يوم القيامة ولا فخر سيدنا النبي. آدم ومن دونه تحت لواء النبي ولا فخر سيدنا النبي. هو سيد خلق الله ولا فخر سيدنا النبي. هو أكرم خلق الله على الله ولا فخر سيدنا النبي. هو النبي الهاشمي ولا فخر سيدنا النبي. هو النبي المصطفى ولا فخر سيدنا النبي. هو النبي لا كذب هو ابن عبد المطلب أيها البعيد المغترب صل عليه واقترب تجد وجهك بالجمال وسيما يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عليه أفضل أنا الصلاة. كمان بحب سيدنا النبي. صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا